ما تخفيه شيفا داخل كهوف ظلماء جوفية، وعلى وقع طبول سوداء هندية تتربع آلهة القسوة والتدمير الهندوسية. شيفا في أرض جرداء ارتوت الدماء بدل الماء، أرض سطحت لتكون مسرحا شاهدا على رقصة شيطانية تجمع بين الغصب والضغينة، الشر والفضيلة، الرقصة الكونية التي قدسها علماء الفيزياء على الأرض بعد أن مارسوها وأتقنوها كجرعة شيطانية تمنح روحا قوية، لا ميثولوجية هندية حيكت للتسلية. شيفا ليست مجرد تمثال يتجرع ألم قرابينه ويرتوي بدمائهم ويستقبل كل يوم صلاتهم ودعاءهم. شيفا الآن الرمز الأول لهلاك البشرية، لطمس النجوم وإبادة المجموعة الشمسية. حين ترقص شيفا تتبعها النجوم في رقصة كونية، وعندما تحرك أذرعها المتعددة لتصنع عقدا من الرؤوس البشرية تتحقق النبوءة وتنفجر القنبلة الكهرومغناطيسية فاتحة جحيم البوابة البعدية، بوابة سيركع عند مدخلها العلماء المجانين بمآزر بيضاء تحمل دماء القرابين ليستقبلوا الشياطين الملجمة ويصيحوا جميعا مرحبين بالفتنة العظمى، فتنة القرن الصغير. عبد الرزاق طوهرية.